اللهم يا رازق الرازقين، ويا غياث المستغيثين، يا ذا القوة المتين، يا ذا العرش المجيد، نسألك يا الله رزقا حلالا طيبا مباركا يا رب، رزقا لا هم فيه ولا غم، رزقا لا يجلب النقم ولا يضر الغم والهم، رزقا من غير كد ولا مشقة ولا نصب، اللهم اجعله رزقا يعلينا ولا تجعله رزقا يؤذينا، اللهم اجعل رزقنا يا ربي في هذه الدنيا رزقا هو سبب رفعة لنا يوم القيامة، وسبب لنيل رضاك والفوز بجنتك يا الله. اللهم لا تجعل الرزق يشغلنا عنك، يا الله ارزقنا رزقا حلالا واسعا طيبا، اللهم ارزقنا من حيث لا نحتسب، اللهم إذ كان رزقنا في السماء فأنزله، وإذ كان في الأرض فأخرجه، وإذ كان بعيدا فقربه، وإذ كان قليلا فأكثره، وإن كان كثيرا فبارك لنا فيه. اللهم ارزقنا من غير لا حول ولا قوة لنا يا رب، ارزقنا من غير أسباب فأنت رب الأسباب، اللهم أنت رب الأسباب وقادر على كل شيء. يا من خزائن رزقه في قولكن، أمن فالخير عندك أجمع، ما لي سوى ترقي لبابك حيلة، فإن رددت فأي باب أقرع. اللهم يا باسط العطايا، يا باسط اليدين بالعطايا، ويا رب البرايا، ارزقنا رزقا حلالا واسعا طيبا مباركا، وارزقنا من حيث لا نحتسب. اللهم إن خزائنك ملأى فلا تحرمنا، فنحن عبادك وأنت لا تعذب عبادك ولا أحبابك، فأنت الذي قلت يحبهم ويحبون، والحبيب لا يعذب حبيب، والحبيب لا يعذب حبيب، والحبيب لا يعذب حبيب. اللهم ارزقنا من حيث لا نحتسب رزقا يفيض علينا بالخيرات، وعلى أولادنا بالبركات، رزقا يفتح لنا الأبواب، أبواب خيرك يا أكرم الأكرمين، يا خير الرازقين.